ايا salut. Salut سليم. Alors. احنا ça y est بحذا زوج بديت حاضرين في The Street ونتعرفوا على المتشاركين، يلا. Très bien. نشوفوا اذا كان المتسابق اللي انتم تتوقعوه موجود ولا لا، نتعرفوا عليه مع موجودين. لا، قلنا ça y est اللي هو موجود. اي، نتعرفوا عليك. تاكسي. اي. Numéro taxi. والله Normal، والله صدمنا. صدمتني بالموضوع انك taxiste. المتسابق الثاني، عسامة. مرحبا بكم، السلام عليكم. اي. شنو نحب؟ هذايا معناها اسمك على الاقل. الاسم واللقب خويا. اسمك. سيف الدين بن قاسم. Numéro. تشرفوا سي سيف. 797. 797، تحياتنا ليك. سيدي، نتعرفوا عليك. عصام الكناني، شهيرة الزرقاء. اه، والزرقاء معك. عصام الزرقاء به. مرحبا، رابع متشارك. مرحبا، رضا الخليفي، سائق تاكسي فردي سوسه، numéro taxi 024. حاضرين؟ 024. باش نعطيو ال top توا، حاضرين؟ Donc 1 2 3 top، نبداو. Voilà، ما ننساوش دبوسة الماء زادة موجودة وكيسان الماء موجودة. بالطبيعه. بحذا. كالعاده. أصدقائنا المتنافسين نشوفوا حول الليلة شنو الميترو هما بيتزا. التكنيك، Bien sûr، les cadeaux من عند Jewellerie بوعبيد في رياض بالمز، اللي قدموا لهم تحياتنا واللي تنجموا تلقاهم sur Facebook et sur Instagram. تمشيو تعملوا طلة et vous pouvez aussi، si vous êtes loin de Sousse، vous faire livrer les produits والا les bijoux de chez Jewellerie Bouabid. Donc تنجموا تعديو une commande اللي توصل لكم gratuitement في maximum 48 heures. Sinon زادا كيف كيف تنجموا تعملوا طلة على les réseaux sociaux نتاع Aphrodite Bio، شوفوا les produits، surtout si vous pensez à un cadeau qui est un petit peu exceptionnel et qui sort un petit peu de l'ordinaire. زادا من les deux adresses هذوما، Jewellerie Bouabid و Aphrodite Bio، تنجموا تلقاو votre quête وتنجموا تلقاو حاجات اللي قاعدين تلوجوا عليهم. نرجعوا الايه، خلينا لهم شوية ثواني هيك باش تشوفوا شكون متقدم ولا شكون يظهر عليه متقدم اكثر في البيتزا. شكون الاشخاص كيما زرقاء ولا سي جمال، جمال موجود. اللي قالوا نجموا ناكلوه ناكلوا وحدنا المترو بيتزا. شوفوهم مش عاملين توا ايه. ليه سليم، ما فماش vraiment حاجة exceptionnelle كيما كنا ننتظروا بالحق. عادي، قاعدين يمشيو يشرقوا زاد. لا لا. تاخذهمش بالعين ولا؟ لا لا لا. خمس عليهم، خمسة وخميس، بخر عليهم. خمسة وخميس عليهم. لا، قاعدين ياكلوا في راحتهم، ما ريناش les techniques اللي ريناهم عند équipe ات اخرين من غير ما نقول. جايين يتعشاو هما. جايين إيه. وصحة وفرحة لهم. فما في équipe خذا deux morceaux وطويهم على اربعه، donc ياكل في معناتها quatre couches. الزرقاء ذا شاف المرة اللي فاتت التكنيك هذا. اي voilà. تكنيك نتاع. توا بدا ال rythme يتحرك شويه، sinon من الاول بداو على راحتهم. دي احنا مازلنا نتبعوا، فما تشويق، مازلنا ما نعرفوش خاطر pratiquement قد هما توا. ما نجمش نقول لك خاطر بالحق اول مرة نرى les deux équipes في نفس ال rythme وكيف كيف وصلوا pratiquement نفس ال quantité كتوها، معناها فما تشويق كبير. D'accord, donc on va finalement savoir qui seront les gagnants في تحدي مترو البيتزا sponsorisé par The Street. Donc مترو البيتزا موجود غاديك، تنجموا انتوما زاده تمشيو تعملوا طلة، اما ما تنجموش تاكلوه حتى en deux personnes، c'est déjà حاجة بنينه على الاخر. برشا، معناتها deux personnes تنجم شويه، plutôt deux personnes. تنجم حتى ثلاثة ولا اربعة من الناس. الناس. ثلاثة ولا اربعة من الناس ياكلوا المترو بيتزا هذا. وعلى ثلاثة من الناس ولا اربعة من الناس يولي السوم راهو abordable على الاخر. Oui. Sinon je rappelle، و bien sûr الحاجة المهمة برشا، خاطر ساعات نبداو نخمو ناخذوا قداش من بيتزا، معناتها تلقاك تحب بيتزا بيبيروني وتحب بيتزا thon وتحب بيتزا quatre fromages وتحب بيتزا كذا، ومن بعديك تلقاك حاير شنو هي البيتزا اللي تحب عليها. Eh ben مترو البيتزا باش يحل لك المشكلة هذه، باش ياخذ pratiquement toutes les pizzas الموجودين. Oui سليم، المرة هذه في فات المسابقه، l'équipe gagnante كيما توقعنا من الاول سي جمال وسي عصام، صحة وبالشفاية. لا، قلت لك من الاول ظاهرين قارحين. ظاهرين معناها حتى تعبوا. عصام هو زرقاء. عصام هو زرقاء. اي. Voilà. وجمال، زوز اللي قالوا نحن وحدنا نكملوها معناتها. معناتها هذم اللي تو يتعداو لل stage الوحش، المرة الجاية نلعبها مترو مترو وحد، من غير مناش نعطيكم cadeau ات قل. المرة مبروك عليهم les cadeaux من اداء جول. فما حاجة اول مرة تصير، انهم مشاو باش يكملوا ال partie اللي فضلتها l'équipe الاولى. اه، صحة وفرحه لهم. لا، صحة وبالشفاء، كان مازال عندهم بلاصة خلي صحة وبالشفاء. صحة وفرحه لهم وصحة وبالشفاء. Ben يجيو ياخذوا les cadeaux نتاعهم من اداء Jewellerie بوعبيد ومن اداء Aphrodite Bio. مبروك على سي عصام وسي جمال.